انتظروا جديد ان شاء الله ديال السي كمال. فيما كان شي ان شاء الله، فيما كان شي خدمة غادي نبقاو نصوروها ونحطوا لكم ونعيشوكم معنا في الاجواء الرائعة ديال العراسات ديال المكناس. تبارك الله عليكم. وريهم الدراري. كما كتلاحظوا هما العصابة اللي كيخدموا معنا في ال groupe، هما هادو على راسهم السي دريس وخويا ساسا ملاسه وخويا عبد الصمد معايا انا ملقب بقزقوزي، معايا وخويا عبد الله بانا اقدميه. خذوا البركة ديالو، خذوا البركة ديالو، خذوا البركة ديالو، خذوا البركة ديالو، خذوا البركة ديال خويا عبد الله. خويا شوف خويا رضا، خويا رضا سيروني اخويا البارسا سراتني ب 30 مليون. خويا عطاوك في العقد اخويا شحال المدة؟ احسن joueur خدينا. كاين المشاكل عندي في ال groupe العديان ما حاملينيش اخويا. شوف واحد الكلمة بغيت نقولها في حق هذا السيد هذا. هذا قديم ومثبت والرزانه والخدمة متقونه وشرف لينا من يخدم معنا السي رضا. على هذا عاوتاني العكس نتاع هذا. شوف شوف واحد الهضرة بغيت نقولها في حق السيد هذا. الله يسرك الله يسرك. بغيت نقول واحد الهضرة في حق السيد هذا. ما بقاش عندي معاه ولكن عزيز عليا. فهمتني علاش؟ ما عندك ما دير. انا هذا السيد هذا عزيز عليا. السي عبد الصمد معروف بال retard، ولكن الخدمة الخدمة كيترتق القلب. الخدمة تيعجبني. خويا اقسم بالله بالله. خويا رضا، خويا رضا ساسا ملاسه ملقب بساسا ملاسه، هو صراحة حربي service. كتقول له 8 كتلقاه قبل 8. خونا الزباره هو الشيف.